باك شباب، هذا الحلاوه زي ما تشوفون، ها تشوفون زين. هذا الحلاوه بسوي السلام كرة الأخبار قاعدة معكم فاتن تكسكابة. جاتكم في جديد. طبعا زي ما تشوفون اليوم راح أسوي تحدي الحلاوه اللي هو هذا الحلاوه الحامض. حذفت مقطع هذاك لأن أحس إنه ما عجبني، وهذاك أصلا لعب عليكم مو بحلو حامض ولا شيء. قلت بس كذا أمشني أسوي تحدي، بس إنه فيه والله ليمون وذا. أنا مسوي كذا وفتحت كذا الفتحة عصرت ليمون كذا وسكيته وحطيت ملح، قلت أمشني يصير حلو حامض، بس إنه ما جاء قطع يعني هنا ذا خلاني كذا جنبه. بس راح أسوي تحدي هذا الحلاوة في بعد هذا هو اثنين. طيب الزبدة اللي بأكلها كلها اليوم صارت الكاميرا كاميرا ثانية لأن ذيك انكسرت وصورتكم، وأنا صورت لكم. تأخرت على إيش؟ عشان الكاميرا انكسرت خلاص. السنة الثانية أنا أخوي دزينا هنا محل الكاميرات. الحين زي ما تشوفون شوفوا شكلها زينة صح؟ والله علي وجه قسم بالله، توني جاي من السوق مع أهلي أنا وأخوي، بس حالنا رايحين وأهلي في السوق. الله بس تحدي أكلها كلها. بس والله كويس يعني. بالله تنقطع يمين بالله ذي الحلاوة كويسة لي. ما له بعد صلنا نجي نقطع، ما له بعد ولا شيء صح، بس امسك يلا مقطع مسك فين. انت تحط دقايق ترى كبيرة توها، شفتوا كبيرة. بروح اجيب جوالي وارجع. اوكي شباب هذا هو. صراحة الحين 11:58 دقائق. شو تخلص؟ كويس. اليوم أنا نفسي 3 دقايق. أما على باقي الحلاوة الثانية كان الحين حط دقايق. بخلص الدقايق أعود أعيد نفسها بالضبط وأخذ الحلاوة. ترى هذه بطاطا وأخذها خذها كذا ترى كلها سحر. كان الحين اللي تفرج علي جتني
اوكي. لا يا شيخ. اوف. بابي شفتوا؟ شو يوصل هلا؟ اتحداك تاخذها مني. لا. إيه. ما نسوي فيه تحدي ذا. ارجع. اوف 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 اوف. خلاص. خلاص يا اخوان. اوكي. الحين يا رجال عاد تشغل ليش؟ يلا بقلي. نفسها. وقف وقف. وكلت الحلاوه. ثانية. واقعة. شيخ ذا حرام. المشكلة الوان. انبط. مو كثير ترى حرام. اللي قاعد يقول نسام حرام. مو كثير. بغيت أسرد. بغيت ملح كذا ويقول. ترى نوقفها ها. باقي ذي. يلا يلا بس. وين مني يا اخو؟ لا ابدا. لا. رايح. اوكي. بالله لا تنبلع. بالله يزر. ايه سلام عليكم مبارك. كل عام وانتم بخير. نسيت اسلم عليكم كذا انا ساكن الساعة. تدرون ليش شعر صغير؟ لأن أنا كنت بحلقة صغر بس من صغير وأنا أصلي كان يغطي على عيني أقول لك تسوي كذا. كانت تحبني ما أدري شو اسمه ليه. تقربني. شفتوا ذا سامي الأخضر؟ منفح يلا الدقايق. وايد راحت. تعال. اوف يا انت طافي جواها. مع السلامة. معايا فكرة. لا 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 يا شيخ تطلع. تلقون الانستغرام بالديسكريبشن تحت. ديسكريبشن انستغرام. وابغى لايك 1000 ان شاء الله باذن الله توصلون لايك 1000 والمشتركين 20000. 15000 مرة اطلبكم على اللايكات وتشتركوني. اوه بسم الله.
وانا فاهم والله ما كنت شيء. توني فاكر عشان كذا بتعب. كم سنة ابتدائي. اخ اخاف. ترى المطبخ. لا ايه دقايق تو. طعمه حلو بس وش يخليك تسوي كذا يعني يخليك تغمز يعني. لو واحد سافر قال كذا ما قال كيف يعني له. يعني لو هذا قال متك شيء ولا أعطاك واحدة كذا وانت ناظر الرجال